لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام. في هذا الدرس الجديد سنتعرف على تقنيات تقنيات للإجابة على البرودكسيون إكريت في الامتحان الجهوي للغة الفرنسية. البرودكسيون إكريت تعطى في الامتحان الجهوي ديال 2014 تعطى برودكسيون إكريت. قال لك aujourd'hui, la plupart des familles marocaines n'aiment plus les vacances d'été. Partagez-vous ce point de vue. Dans un texte bien construit, vous exprimerez votre opinion à l'aide d'arguments précis. فهاد برودكسيون إكريت دائما يجب أن تقوم ب تسطر على الكلمات المفتاحية. هنا كاين كلمات مفتاحية، كاين des familles marocaines n'aiment plus les vacances d'été. موضوع سهل جدا، فقط سأعطيكم بعض التقنيات للإجابة على مثل هذه النماذج. قال لك partagez-vous ce point de vue. كيفاش غدير؟ قال لك أودي اليوم la plupart des familles marocaines n'aiment plus les vacances d'été. الأغلبية la plupart ou bien la majorité ou bien souvent العائلات المغربية لا يحبون أو يكرهون العطل الصيفية. غتبارطاجي غتعطي ليه وجهة النظر ديالك. vous êtes avec cette idée ou vous êtes contre. كيفاش غدير الانترودكسيون المقدمة؟ عطالك ديك المقدمة غتاخدها وستقوم بتوسيع فيها. بحال هنا قلت il y a des gens qui pensent la plupart des familles marocaines n'aiment plus les vacances d'été. غدير على حسب موضوع اللي عطالك. il y a des gens qui pensent درت هنا يوجد أو كاين الناس اللي كيعتقدوا ولا كيفكروا أن الأغلبية ديال العائلات المغربية لا يحبون أو يكرهون العطل الصيفية. بعد ما تقوم ب la formulation de l'introduction غتمشي للسؤال. السؤال لا بدا تحطو غدير قلت انا est-ce que cela vraiment هل هذا صحيح. ستقوم بصياغة formuler une question واحد السؤال خاصك تجاوب عليه في لو ديفلوبمون في العرض. سنأتي إلى العرض بعدما تقوم بوضع سؤال لا بد بحال الأسئلة بحال التعابير الإنشائية ديال اللغة العربية. مقدمة بحال عطيت شي دائرة العرض. كيفاش غدير في لو ديفلوبمون؟ غتقول ça ce n'est pas vrai. هذا ليس صحيحا. على حسب إلا بغيتي دير طون اوبينيون على بغيتي ديرو هنا ولا في لا كونكلوزيون في الخاتمة كيتسمى une opinion personnelle. غتقول à mon opinion ou bien à mon avis ou bien selon moi ou bien d'après moi pour moi je pense que إلى آخره. على حسب انت كيفما تريد. إلا بغيتي ديرو في العرض ولا إلا بغيتي ديرو في الخاتمة. أنا درت هكا ça ce n'est pas vrai. هذا ليس صحيحا. dans notre société في مجتمعنا parce que دائما خاصك دير الروابط المنطقية اللي كتسمى بلي كونيكتور لوجيك ou bien les liens logiques. يكون فيه la cause la conséquence هادو كيتسمى les relations logiques. la cause la conséquence le but l'opposition aux conditions la comparaison l'hypothèse aux conditions l'addition إلى آخره. قلت لي أنا هذا ليس صحيحا في مجتمعنا باسكو لأن les étudiants أنا خصك تعطي les arguments الحجاج. parce que les étudiants prennent les vacances pour s'amuser
بليزونتي لان الطلاب كياخذوا العطل باش للاستمتاع، يعني الاستمتاع نفس المعنى ساميزي بليزونتي للاستمتاع avec leur famille مع عائلتهم. وغدير هادو لي ليان لوجيك اوسي، وكاين بحال ensuite وكاين بحال en autre en ajoutant en plus الى اخره. هنا leur famille aussi ايضا ils ont دي طون ليبر بور جوي، وكيكون عندهم الوقت الحر باش يلعبوا. وغدير عاوتاني الا بغيت دير هنا واحد لين لوجيك en ajoutant par exemple en ajoutant ils vont voyage، يعني بالاضافه كيمشيو يسافروا. ensuite وبالتالي كيمشيو يزوروا لور شير، يعني الاحباب ديالهم. ils rendent visite à leur chair. وكاين اون اوتر، يعني سي ان لين لوجيك اون اوتر il arrive à la plage كيوصلوا للبحر. هذا سي ان برودكسيون تري سامبل، يعني الا بغيت تجيب تربح واحد 4 النقاط 5 النقاط حتى 6 النقاط عندك هذا لي ليان لوجيك باسكو اوسي اون سويت عفوا اون اوتر الى اخره. يكون عندك لا فورمولاسيون، يعني اون بون فورمولاسيون وتعرف تعبر، يعني وتعرف تصرف الافعال الى اخره. عندك تعرف هذه الفكره ديما في النصوص الحجاجيه كنستعملوا لو بريزون. النصوص الحجاجيه كنستعملوا لو بريزون. في لانترو دو لا كونكلوزيون انا درت لكم يعني انشاء بسيط جدا ليس معقد، يعني سهل للفهم، ويجب استعمال كلمات يعني سهله. لا كونكلوزيون في الخاتمه اش غدير؟ كيف قلت لكم الا بغيتي دير هنا طون افي، يعني الراي ديالك، وإلا بغيتي ديرو في لو ديفلوبمون غتقول في لا كونكلوزيون. المثال ديال انا درت فينالمون، يعني في الاخير، ولا غدير بغيف ولا انسي ولا سي بوركوا. هادو راه ديال اللي كيتسموا بلا كونسيكونس، النتيجه، يعني في النهايه او هذا الاخير الى اخره. درت انايا je ne suis pas d'accord avec cette idée، هذا كيتسمى une opinion personnelle، يعني je suis d'accord تعطي علاش، tu es d'accord تعطي علاش. درت انا je ne suis pas d'accord avec cette idée، انا لست متفقا مع هذه الفكره parce que moi. لماذا؟ parce que moi justifier votre opinion. parce que moi personnellement j'aime les vacances، يعني أحب العطلة، et je l'attendrai وسأنتظرها pour m'amuser، يعني باش نستمتع plaisanter. هذا يعني هذا جميل، سي سوبر. هذه هي المنهجية أو هذه هي التقنية، يعني تريد أن تربح على الأقل 5 نقاط 6 نقاط، أنت يعني أن تعمل على هذه المنهجية، يعني لانتروديكسيون تكون مرتبة وتقوم بالتوسيع ديالها، وتكون لا فورمولاسيون بيان لا فورماسيون. بعد ذلك الديفلوبمون غتانونسي او بيان غدير حجاج الى اخره. في لا كونكلوزيون دير الرأي ديالك الى اخره.